نعمل بقى شوربة لذيذة جدا جدا، هي شوربة القرع، من الحاجات الهايلة واللي هيفوتكوا انكم تجربوها فعلا. يعني علشان نعمل شوربة القرع عندنا قرع انا سلقته نص سلقة عشان الوقت، لكن انتم ممكن تستخدموه ني مفيش مشكلة. عندنا مرقة او مية سخنة، طبعا مرقة لحمة او فراخ او خضار او مية سخنة، ملح وفلفل وقرفة وجوز الطيب قرنفل وجنزبيل وحبهان، كله على طرف المعلقة، كميات قليلة جدا عشان ما تمررش منكم. زيت او زبدة، الحقيقة انا افضل زبدة، معلش لو مكعبين زبده كده حاسه ان الشوربه دي محتاجه كده تبقى غنيه يبقى احلى كتير، لكن ممكن زيت طبعا خاصه لحبايبي الصايمين، يعني ما فيش مشكله خالص. شكرا جزيلا. وعندي كمان بشر برتقان وعصير برتقان، عندي كريمه للطهي ممكن تبقى لبن معاه معلقه دقيق، وممكن تكون مبيض قهوه لحبايبي الصايمين، وممكن من غير حاجه خالص ونكتفي باقي السوائل، ما فيش مشاكل اطلاقا. هعمل ايه؟ هحط بسم الله الرحمن الرحيم المكعبات بتاعه القرع العسلي هنا، هحط معاها كل حاجه، ادي الزبده، ادي الملح، الفلفل، كله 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 اهو، ادي بشر البرتقان من غير الابيض اللي تحته اكيد، ادي الجنزبيل الفريش المبشور على طرف المعلقه، حبهان على طرف المعلقه، قرنفل، شوية قرفة، شوية أقل منهم جوزة الطيب. شوحنا هنا بقى، أما أنتوا مش متخيلين الريحة اللي أنا شماها، روايح فظيعة حقيقي. طيب دلوقتي هننزل السوائل كلها، وخلوا بالكم أنكم ممكن تضربوا الشوربة دي بعد كده أو تسيبوها قطع كده زي ما أنتوا عايزين. عصير برتقان وقليل من الكريمة أو اللبن، وأضرب كل الكلام ده مع بعضه. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن طبعا نضرب في الخلاط ونرجعها الحلة تاني. طبعا هنا انا مسويه القرع فعشان كده انا بضربه على طول، لكن طبعا انتوا لو لسه هتسووه تسيبوه لحد ما يكمل تسويته بالكامل. طبعا انا مش بحب اضرب الحاجه خالص خالص، بحب اسيب فيها شويه قطع كده عشان واحنا بناكل، لكن في ناس تقدر كمان انها تصفي الشوربه بحيث انها تبقى يعني ناعمه خالص. طبعا برضو دي اذواق وكل واحد حر حسب ذوقكم وحسب رغبتكم وحسب اللي انتوا عايزينه، بس انا بحب الصراحه اسيب فيها كده قطع الاقيها كده وانا باكل. هنقدمها مع شويه من التوست المحمص، واحلى شوربه هتاكلوها يا جماعه عالمية. ممكن بدل القرع بطاطس، ممكن بدل البطاطس جزر، ممكن بدل الجزر بطاطا، ممكن ميكس ما بينهم. مش قليل من بشر البرتقان، قليل من الكريمة، ورشة من جوزة الطيب على الوش، رشة بسيطة بسيطة. Thank you.